قبل أن تأخذ أي دواء للسعال، هذه نقطة مهمة. كثير من الناس يعانون من السعال والبلغم ويظنون أن الحل هو دواء سريع أو مضاد حيوي، بينما الحقيقة أبسط من ذلك. في أغلب الحالات البلغم ناتج عن تهيج أو عدوى فيروسية مؤقتة، والجسم يتعامل معها بطريقته الطبيعية. المشكلة أننا أحيانا نرتكب أخطاء تطيل السعال، مثل شرب السوائل الباردة أو الجفاف أو الإفراط في أدوية للسعال غير ضرورية. الترطيب الجيد، الهواء الدافئ والهدوء مع الجسم غالبا تكون كافية. أما المضاد الحيوي فلا مكان له إلا إذا وجدت علامات عدوى بكتيرية واضحة ويقررها الطبيب.